تخيل انك واقف قدام حاجة بقالها اكتر من 4000 سنة. حاجة شافت ملوك بتتولد وملوك بتموت، وشافت حضارات بتقوم وحضارات تختفي، لكنها لسه واقفة لحد دلوقتي. ودي مش مجرد حجارة، دي شهادة على ان الانسان لما بيحلم بحاجة عظيمة بيقدر يسيب اثر يعيش اطول منه. وهنا في قلب الجيزة الحجارة بتتحول لحكاية، والحكاية بتتحول لتاريخ. والنهاردة هنحاول نفتح صفحة جديدة من أعظم صفحات الحضارة المصرية، وهي صفحة اسمها الأهرامات. وأول حاجة هنشوفها دلوقتي هي التصميمات المحاكية لهرم خوفو وخفرع ومنقرع وتمثال أبو الهول ومدينة العمال، والأدوات اللي المصريين استخدموها في بناء الأهرامات الثلاثة. وهنا دلوقتي بعد ما خلصنا البوابه هنخش بقى نركب الاتوبيس وهنخش على الهرم من جوه ونشوف الاهرامات الثلاثه من جوه ونحاول نخش جوه الاهرامات الثلاثه. يلا بينا يلا بينا. دلوقتي هنبدأ نخش هرم خوفو. احنا دلوقتي تحت هرم خوفو على طول، هنحاول نخش من جوه ونشوف ايه اللي موجود جوه. خليكم معايا يلا بينا. هو ده المدخل. تمام، نخش جوه ونشوف ايه اللي موجود جوه. يلا بينا. الناس واقفه بره عشان التذاكر وكده. هو ده المدخل. تطلع لازم تبقى مقطش كده، فاهم؟ دماغك اصلا في الحيطه، فاهم؟ عارفه سيد عصام انت عامل باتمان. بتطلع على درج، بتطلع على حته خشبه بالظبط، فاهمين؟ الناس هنا بيحصل لها خنقه وكده، فاهم؟ اللي ملوش نفس وكده. بس كل ما بتطلع شويه بتلاقي مثلا المسافه بتاعت ظهرك طلعت شويه، يعني مثلا ارتفعت انت طولك شويه. بس اللي هنا الاكسجين منخفض جدا على فكره. تطلع تاني، فاهم؟ على نفس الدرج برضو، بس باقي بقى مسعان من جوه وحاجه جامده يا جدعان، حاجه جامده والله. هنا ده كده شايف النزول حاجه يعني مش عارف عموديه بصراحه، جامدان. ده عملوا دور عظمه بصراحه، بس الجو هنا رطوبه يا جدعان. هتجيبوا ميه من كل حته، شايفين؟ كل ده جوه الاهرامات، جوه الحجاره من جوه، مفيش هوا. اللي عنده فوبيا من الاماكن المغلقه وكده هيموت هنا حرفيا. تمام؟ بنموت يا اخويا دي. قول لهم اعملوا بقى زي بشير موفمنتو وسبسكرايب كده مرات دي. شايفين الميه؟ ده انا بعد ما تطلع، تمام؟ ده بعد ما تطلع ده كل الدرج ده هتضطر تنزل تحت.
شايفين؟ برضه هتنزل جوه تحت كده، فاهم؟ وتلاقي برضه فتحة هنا كده، شايفين؟ حاجة جمدان. وتنزل برضه كده زي ما ميدو عامل، هتوطي تمشي شوي، دي غرفة الملك بقى. Liverpool! Hey! I'm أهلي. شايف؟ بتطلع فوق، عشان تطلع فوق هنا الموت المقبرة. عظمة يا جدعان والله، عظمة بصراحة المصريين. وطريقة شايف كل حتة ليها بوكس كده، فاهم؟ العظمة وانتوا نازلين شايفين؟ اوف حاجة جمدان. شايف الحجرة؟ طب ازاي بقى احنا؟ شايف الحجرة؟ يعني نازل كده، شايف نازلين ازاي؟ ما بتنزلش طبيعي، فاهم؟ عشان دماغك، تمام؟ مضطر توطي، فاهم؟ انت بتفضل موطي كده طول الهرم، انت حرفيا بتطلع كذا دور. يعني انت ممكن دلوقتي لو بدور العمارة مثلا كنت رحت مثلا 6-7 ادوار، فاهم؟ بس جوه الحجرة نفسها والرطوبة، الرطوبة جايبة مية من تحت حرفيا. انت بتنزل بقى ايه؟ والنفس كتير والناس كتير هنا، حاجة موت. دلوقتي بعد ما خلصنا هرم خوفو هروح على تاني حاجة هنا ممكن نزورها، وهي أبو الهول. تمام، احنا دلوقتي في طريقنا لأبو الهول. تمام، هنروح هناك نشوف اللي موجود. أعتقد إن هنا كان في معبد. تمام، ده مدخل ده حاجة. تمام، برضه دي أنفاق لحاجات تانية. يعني هنا برضه الناس متجهة للمكان ده، أكيد هنتصور مع أبو الهول ونشوف هو نحته عامل إزاي، عشان كانوا بيقولوا تمام ان ابو الهول ده كان صخره واحده ونحتوه المصريين زمان. تمام، احنا دلوقتي هنخش المدخل ابو الهول، هوريكم المدخل عامل ازاي. يلا مدخلنا جدار ابو الهول. تمام، هنا العمدان دي شايفين، ده مدخل ده. اعتقد كان حاجه موجود لسبب، فاهمين؟ هو ممر عامه هناك، شايفين ده مدخل لطريق ابو الهول. تمام، احنا دلوقتي هنطلع لابو الهول. شايفين ده المطلع لابو الهول هنا ده. يعني هو ده كل ده كان طريق او ممر عامة لابو الهول، شايفين؟ وده كان مدخل لحاجة برضه، بوابة، فاهمين؟ ده طريقنا لابو الهول. ومعنا الشاب الصغير ده. ايه رايك في الاهرامات؟ كويس؟ اهو يا زيس ابو الهول، زيس ماي جراند فازر. شايفين العظم؟ تمام، شايفينه؟ هما تحتينا راصين تحت يا جدعان، جمدان. شايفين ايديه؟ دي ايديه اهو،
هم عاملين برضو حواليه حاجات علشان الناس ما تقعدش تتلمس فيه او تبوظ في الاثر نفسه، فاهمين؟ ده وشه ومناخيره مكسوره، تمام. وده ايديه نحت يا جدعان. هو كان اصلا ابو لول ده كان قطعه حجر واحده بس، تمام. شايفين ودانه؟ انا اوريكم ودانه بس. ودانه منحوته، المكان نفسه حاجه جمدان. ورجليه، شايفين رجليه هناك؟ حاجه عظمه يا رجاله والله. نحت مصري جامد. وديله كل حاجه فيه، كل حاجه فيه. جسم اسد. انت برضو انت لو ما تشوف الحاجه دي على الطبيعه بتبقى عظمه اكتر وملهمه اكتر بالنسبه لك، فاهم؟ بتشوف فيها حاجات اكتر وتفاصيل اكتر، فاهمين؟ انتوا دلوقتي شايفين في الفيديو مش زي ما شايفين في الحقيقه. بس كده وكده انتهت جولتنا داخل الاهرامات الجيزه الثلاثه. احنا ما زرناش جميع الاماكن وما زرناش جميع الاهرامات وما زرناش مدينه العمال، بس حاولنا نزور اي حاجه ونشوف اي مكان ممكن يكون اكثر اهتماما او الناس جايه عشانه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. يلا سلام.